عندك كراش؟ اه كام؟ ما أنا يعني الصراحه ايه ما بكرش على كتير. كام؟ 10؟ ما بعدهمش. 20؟ ما بعرفش عنهم حاجه اصلا، بشوفهم في كده وخلاص بقى انتهينا قصه حبنا انتهت. كبار ولا قدك؟ لا كبار وقد. تكراش على ناس متجوزه؟ اه عارفين انتوا السوسه الثعبانيه بقى انا اللي بكرش على مستر انا ايوه بتكراش على مستر مين؟ مستر اشرف السيسي. اللي هو شعر ابيضاني بقى. ده مدرس ايه ده معلش؟ انت انت قريبه ولا ايه؟ يعني ذوقها ايه؟ وحش؟ راجل كده شعر ابيض وراقي بتاع ايه؟ بتاع احياء. ما هو ما عشان كده بقى ده قد جد. ناضج. ايوه قد جدي لا على فكره تكرشي عليه؟ عن قرب وامور معلش هي قربت من المستر وعارفه احنا مالنا. يعني الناس اذواق. عنده في البال والله فظيع. ده كويس هو مستحملكم كلكم اصلا. بيعمل رايح جاي يعني